من بعد ما لونسينا لو سيرفور غادي نشوفوا دابا لا ستركتور ديال ان بروجي لارافيل 600. Alors je préfère انني نخلي هاد prompt command باش نلونسي لو سيرفور ونكري une autre prompt command cmaider. نكليك على لو بوطون droit على مثلا هنايا اولا جو كليك sur le bouton droit على لا تاب ونقول ليه duplicate. ناخذ restart or duplicate ونقول ليه duplicate root باش يتبوزيشنا في نفس لو دوسي اللي كنت فيه اللي هو لارافيل كورس. Alors باش نحل دابا لو بروجي في الفي اس كود نديرو لا كوموند كود espace point point c'est-à-dire le dossier courant. Le dossier courant هو لارافيل الكورس. Je clique sur entrée. automatiquement رايح لي l'arborescence في الفي اس كود. اوكي دونك هذه هي لا ستركتور ديال ان بروجي لارافيل 6. اول حاجه فيه لو دوسي اب وهذا لو دوسي اب فيه plusieurs autres dossiers. Pour le moment اللي تيهمنا هو لو دوسي HTTP. ووسط لاج HTTP تتلقاو فيه كاع لي كونترولرز في لو دوسي كونترولرز لي ميدلوير اللي غنتعرفوا عليهم ابخي. ووسط الاب تلقاو حتى لي مودلز. تتعرفوا بانه في ديفلوبمون ويب كاين واحد لو ديزاين باترن سميتو الام في سي موديل فيو كنترولر. وهاد لا بارتي د الموديل اند كنترولر تيكونوا في لو دوسي اب كما قلت لكم. الكنترولرز تيكونوا في لو دوسي كنترولرز اللي وسط اتش تي تي بي واللي بداتو وسط اب. وبالنسبه لي مودلز تيكونوا وسط لو دوسي اب. بار ديفو تيكون عندي ان موديل اللي هو اليوزر. Le troisième dossier هو الconfig اللي فيه la configuration ديال l'application. اي حاجه عندها علاقه بالابليكاسيون جينيرال، عندها علاقه بالauthentification، عندها علاقه بالبرودكاستين، الكاش، داتابيس، الفايل سيستم يعني لي فيشي، الهاشين داكشي ديال الهاشاج، لوغين، الجيستيون د ميل، كو سيرفيس سيسيون. دونك اي حاجه عندها علاقه بالابليكاسيون لا كونفيغوراسيون. داتابيز اشنو فيها لي فاكتوريز هنتعرفوا عليهم ان شاء الله. لي ميغريشنز يعني لي فيشي دو ميغراسيون. لا ستركتور ديال لي طابل تيكونوا هنايا وسط هاد لو دوسيي. لو دوسيي بوبليك هو لو دوسيي اكسيسيبل في لابليكاسيون. هادي دوسيي كامل اللي كاينين هنايا ما يمكنلكش تاكسيدي ليهم. باغ كونطخ لو دوسي الوحيد اللي يمكن لك تاكسيدي ليه هو البابليك. وسطو كاين عندنا لو فيشي دونطري اللي هو الاندكس دوت بي اتش بي. ووسط هاد لو دوسي فين تنحطو لي فيشي سي اس اس، لي فيشي جي اس، الحوايج اللي هما بغيتهم يكونوا اكسيسيبل في لابليكاسيون. ريسورسز هنا في ريسورسز فين تنديكلاريو لي فيوز لي فيو هي لا بارتي من اون بارتي من الديزاين باترن ام في سي. دونك لا فيو تيكونوا وسط هاد لو دوسي فيوز اللي كاين وسط الريسورسز. لو سيستيم دو روتاج تيكون عندي في الراوت غادي تلقاو كاينين بليزيور فيشي. اللي تيهمنا بور لو مومون هو الويب دوت بي اتش بي. الاي بي اي هما فيها لي روت ديال اون ابي اللي غادي ان شاء الله نديفلوبيوها ديورون لا فورماسيون. الشانلز هي غادي نتعرفوا عليها، الكونسول اكسيتيرا. بون بور لو مومون اللي تيهمنا بزاف هو الويب دوت بي اتش بي. ستوريج هو لو دوسي فين تنستوكيو لي فيشي اي لي زيماج. تيست الفاندر. بون الفاندر هو لو موتور ديال ان بروجي لارافيل. هنا فين كاينين لي باكيج اللي انستالي كاع لي باكيج نيسيسير بور تورني لابليكاسيون لارافيل. وحتى بالنسبه لي باكيج اللي تنانستالي كلهم تيتحطوا في هذا لو دوسي الفاندر. دونك الا بغيت نعطيكم شي ايكيفالونس في الجافا سكريبت هو ليكيفالونس ديال لو دوسي نود موديولز. دونك الفاندر. لو فيشي اللي هو لو بلوز امبورطون اوسي هو الان في انفيرمنت. وفي وسط هذا لو فيشي فين تيكون عندي تقدروا ديروا لا كونفيغوراسيون د لا باز دو دوني، لا كونفيغوراسيون ديال لابليكاسيون، الكيس اكسيتيرا، ديبوغاج، لو مود دو d'environnement. انا فين تنسبيسيفي واش je suis en mode local ou le mode production, test, etc. La configuration de la base de données, l'accès, la gestion de mailing, etc. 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 Donc, غادي نشوفوا هادشي هذا كله en détail. Alors, كاين الجيت ignore هو le fichier nécessaire pour ignorer les dossiers et les fichiers اللي ما بغيتهمش يطلعوا في un serveur de type git بحال لوكا ديال GitHub. ارتيسان هذا هو الارتيزان السي ال اي ديال لارافيل اللي عاد دابا باش جينيرينا لو بروجي استعملناه وشفنا حتى لا ليست ديال لي ديفيرونت كوموند. كومبوزر دوت جيسون هنا فين كاينين كاع لي باكيج نيسيسير. اول حاجه كاينين الريكوايرمنت شنو هما الحوايج او لي فيرسون اللي خاص ضروري يكونوا عندنا. خاص يكون عندنا بي اتش بي لا فيرسون 7.2.
Laravel 6, Laravel Tinker 1, Feedloper Praxi. هذه هي la structure ديال un projet Laravel. Inch'Allah, la prochaine vidéo غادي ندوزو le système de routage et le système de view. يلا وجدوا راسكم مزيان. السلام عليكم.